أيها الإسرائيل يا أيها الإسرائيل الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله يا ايها المسلمون خذوا بحظكم ولا تفرقوا في جنب الله يا أيها الإسرائيل يا أيها الإسرائيل يا أيها الأمريكا واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب وقال تعالى وجاهدوا بالله حق هُوَ واجتباكم জিন্দাব জিন্দব সব লুনা